قلت سلام لك يا نجم ساطع موقع الجوف المزون، من الصبح يتنفس ضياء عد من الليل أظلمه، تعداد ما لا حصر عندي عد ما كان ويكون، يا محزمي وقت الشدايد وانت نعم المحزمة، فيك الرجولة والشهامة فيك ما خاب الظنون، الصاحب اللي شد ظهري فيك يا حيد صيامة، ما بشعال هاجس ملامه لنظم فيك الوزون، وصاغ لك عذب القوافي حبرها قطر الدماء، لو بجمع اصحابي بكفه وانت في كفه تكون، بترجح الميزان وحدك يا الصديق الملهمة، يفداك راس اللي يتنكر والصحب عنده يهون، واللي يتنكر للصداقة جعل عيونه عمى، ما يستوي صاحب يعزك كفو ما عمره يخون، والصاحب اللي في فؤادك غز سهمه واحكمه، الله في محكم كتابه قالها ما يستوون، ما يستوي من قد تعلم والذي ما تعلم، هل يستوي من بالصداقة والوفاء له متون، هو الذي باع الصداقة والصحب بالدرهمة، القلب من بعدك تكوى كيف بعدك بايكون، يا ما جفه الدهر بعدك كم سقاه العلقمة، يا محزمي لا ضاق كوني واعترى قلبي شجون، أنا أشهد أنك طب قلبي للجراح البلسمة، محروس من كيد الأعادي بالسور غافر ونون، وسورة التوبة وطه ثم سورة مريم، وهاجسي لك نظمته ثم للي يفهمون، مدروس من واقع حياتي المشاعر ترجمة، واحمد إلهي حمد واجب عد حمد الحامدون، عد المثاني والخواتم عد ما غيثهما، وازكى صلاة الله تغشى المصطفى نور العيون، شافعنا يوم القيامة من لظاها والحما.